الله اكبر، تم اقتحام الشبيحه بيت ميدو، وهي هون حالاتهم. تم قتل اثنين من الشبيحه، وهي الغنايم اغتنمناها من عندهم، قنابل فتيل، قنابل فتيل اغتنمناها من عندهم، هي وحشوة قاذف. حشوة قاذف. اي الله اكبر. ها هم عقلهم، ها هم عقلهم. الله اكبر. وهي كانوا يتخبون به كالجردان، كانوا يتخبون هنا كالجردان، بفضل الله وبعونه تم اقتحامهم وقتل الكثير والاسر. تفضل اخوي. هي هون، هي لهم الحواش كلياتها، هي حواشهم. الله اكبر. شافوا علينا قنابل من هون طولين، شافوا حصرناهم بالحواش. في علم هون، هون في علم، هون في علم موجود. رماة القواذف الشباب المجاهدين، تم رمي حشوة افراد عليهم باذن الله، بحمد الله رب العالمين، وحققنا اصابات. حققنا اصابه ان شاء الله والنصر. قاموا بحصرنا وبعون الله وبفضله فكينا الحصار وطلعنا منهم سالمين غانمين باذن الله. تكبير! الله اكبر، الله اكبر، الله اكبر. هاي هذا العلم السوري، هذا العلم السوري الهم، شوفوا هذا. هلا حررنا الدشمه بقذيفه، ضربنا قذيفه وتحررت، وهذول رماة القواذف المجاهدين. منهم من قتل، منهم من قتل، ومنهم من انهزم. الله اكبر. تكبير!